انت ايه اللي جابك هنا؟ بدور يا عمر على حد يديني رموش عشان ما يبقاليش غير 1000 رمش. ده انت في مشكله كبيره قوي. يا رب مشاكل من دي. مال شكلي هناك يا عمر بيتعامل كده ليه؟ انت بالك قد ايه ما رمشتش؟ اتبقى لي 20 ساعه، خلاص مش قادر، عينيا جابت اخرها. طب وانت ايه اللي جبرك على كده؟ ما ترمش في اخر الرمشه دي. وابقى اعمى بقى انا طول حياتي. مش احسن ما الناس خايفه منك كده يا عمر؟ انت مبسوط كده؟ اسكت اسكت، انت مش فاهم حاجه. بقول لك يا حمزه، ما تعرفش اجيب رمشات منين؟ بص يا عمر، الواد المجنون اللي هناك ده عنده كل حاجه. الواد المجنون ده وانت بور اللي عنده ده كله. كل دول يا عمر عايزين رمشات. يبقى لي غير رمشه واحده. بص انا مش قادر استنى في الطابور ده كله، انا هتعمي خلاص. ما تخافش ما تخافش، احب اقول لك ان انت جيت عند الانسان الصح. بقالك كام رمش؟ رمشه واحده بس. طب خد اشرب دي وهتدعي لي من بعدها. ماشي. معلش اتلخبطت، ده سم. خد اشرب دي بسرعه، امسك.